من خلال ال partage ديالك. الحمد لله بزاف ديال الناس كيتعاونوا، شي كامل هذا من فضل ربي الحبيب وفضل ديالكم نتوما اللي احسن متابعين، الناس اللي كتعرفني والناس اللي ما كتعرفنيش والناس اللي كتجري في الخير، بحال الاخ ديالنا سعيد كنت صورت معاه قبل. اليوم غادي نفاجئوه بواحد العكاز اللي دائما محتاج. هذا الفيديو هذا بغيتو يبارطاجا، خلي معاك commentaire مزيون حيت الاخ سعيد كيقرا كلشي. السلام عليكم. كتكون جالس مع عليك مالك وكيجيك تعمل اجر وتفرح شي واحد. هذا واحد السيد اللي كنت صورت معاه شحال هادي، سبحان الله واحد السيد الله يجازيها بخير، شافتو بقى فيها، شفتو يعني ما كيشوفش خصو العكاز، وقالت لي اليوم جابتو لي حتى المحل، قالت لي ها هو دهلو دابا عيطت له قلت له انا غنجيبو لك، وعيفرح. سمع السلام عليكم. ابراهيم كيف السي سعيد؟ السلام عليكم. لاباس عليك؟ هاي انت اخي ابراهيم لاباس عليك؟ الصحة بخير على خير، انت مزيان؟ امور هانيه، كلشي بخير على خير، الصحة مزيان، انت بخير؟ هذاك امور هانيه. ونسيتك اصاحبي ما كتفكرني ما والو. والله ابراهيم اخي مع الجري ما كنبغيش نبرزطك اخي. اللهم يسر اخي سعيد. وشو سبحان الله العظيم اليوم جاونا عندي قالوا لي كنت مع واحد السيد مكفوف وكذا، وانا كنرجع الذكرى كنقول فايم فوقاش، وسبحان الله العظيم ويوريو لي الفيديو ديالك، قلت لهم انا توحشت شحال حتى ما شفتو. والله الا خاي ابراهيم عرفتي شنو، والله الا خاي ابراهيم عرفتي شنو، ما كنبغيش نبرزط الناس، عرفتي حق الله. ودابا سبحان الله العظيم معنا عيطت لك كيما صونيت عليك قلت لك واش محتاج العكاز، شنو قلتي؟ والله ودي محتاج. دابا شوف هذا هو العكاز ديالك. شكرا اخي الله يحفظك. دابا هذا يساعدك بزاف فيك اخي سعيد. ضروري ولا بد اخي الله ودي، هذا كيخلي الانسان يعتمد على راسو، كيخلي الانسان يمشي لراسو بوحدو، كيخلي الانسان يخرج لراسو. سبحان الله العظيم. يعتمد على تقدر تلقى دابا تلقى وتقول لي الاحساس ديالك دابا كيفاش كتخدم بالعكاز، يعني كاين يكون واحد الفرق كبير. كاين الفرق اصاحبي والله يا اخي كاين الفرق. دابا واش هاد العكاز علاش ما كاينينش، وعلاش ما قدرتش شي تعملوا شحال هادي؟ اسمح لي كنسقسيك هاد السؤال هذا. لا مرحبا مرحبا. اسمح لي راه الواحد دابا كنسقسيو باش كنعرف، حيت انا ملي عيطت لك قلت لك خاص واحد العكاز، حسيت بك قلتي اوه فرحتي. وبطبيعة الحال تفرح الله يا اخي. وعاود لي على هذا العكاز هذا، حنا والله ما عارفين على شي دايرة. العصا هذه انا نشرح لك هذه العصا هذه شنو الدور ديالها هذه في الحياة ديال الانسان. هذه العصا هذه الدور ديالها هي كتوري الانسان الطريق منين يدوز منين يمشي، ماشي هي كتساعد توريه، هي غير كيفاش غنشرح لك، هي غير كتوريه الحفرة. مثلا دابا كاينه واحد الحفرة هكا تبقى غادي كدير لها مثلا هذيك اللعيبة هكا. سبحان الله العظيم. مثلا دابا كتوريك حتى كتحس بهاد الرويده هذه هبطت لتحت، كتقول اوه voilà هنا كاينه واحد الحفرة. سبحان الله العظيم. فهمتي؟ عاوتاني كتزيد كتلقى عاوتاني شي تروطوار قدامك ولا شي حاجة، المهم كيعلمك بها، كيعلمك يعني معاك شي واحد. ولكن شنو اخي سعيد ما كانش عندك العكاز قبل، كنت ما كتستعملوش؟ نقول لك انا ما واش القدرة الشرائية مثلا ولا القدرة الشرائية؟ عاوتاني كاين واحد القضية، عاود انا كنخرج مع الاهل بزاف، مع الولد بزاف، كنبغي نمشي لشي بلاصة اما كنخرج مع الاهل وما كنخرج مع الولد. بحال مثلا نجي نخدم هنا في المسجد، كيكون دابا حفظت الطريق، دابا حفظت الطريق هنا، حفظت الوسط المسجد. en plus de ça الطاكسي كيحطني راه فيناتي كنخدم عاوتاني داكشي اللي جاب الله تبارك الله، ما جابش الله كنرجع بحالي صافي. كنمشي في الطاكسي عاوتاني السيد اللي منظف المسجد كيحبس لي الطاكسي كنمشي بحالي. والله الا هكا كتمشي. وبالهاد العصا هادي كتوريك هكا الطريق، انا كنقول لك هكا واحساس جميل الصراحة، حسيت والله الا واعرة في الحقيقة. هادي قالوا قالوا لي شي حاجة هادي مزيونه، قالوا لي ماشي هذا عكاز ماشي عادي. هاد الرويضه هادي كتوريك احسن من الاخرى، كتبقى هذيك دير هذيك اللعيبات هكا. هما كاينين فهمتي. ولكن هادي كدير هذيك اللعيبات هكا كتعاونك الحمد لله بزاف والله الا بزاف. خاي سعيد ونذكروا الناس. السيد هذا اللي جاب واحد السيدة مسكينه، السيدة هي اللي فكرات جاو عندي بجوج. احسن الجزاء، الله يجازيك بخير اختي، الله يرحم لك الوالدين تنا والاهل ديالك، الله يجازيك عنا احسن الجزاء. دابا وهاد بغينا نعملوا شي فيديو دابا نجدوا نعاودوا للناس الاخ ديالنا السعيد اللي كيتواجد دائما في الجامعة هذا، والله الا مسجد الامام المالكي. دابا الموطع هذا بالضبط شنو اسمه؟ هذا مسجد الامام مالك، يعني الجامعة الاماراتي branche الثانية حدا سميتها حدا الكلينيكا طنجه الكبرى، اللي بغى يشري من عندي شي حاجة. برافو. نذكروا الناس عنده السداجات. اجي قول لي كاين السداجات وكاينه القنص اللي كيجيو بحال هيدا، كاينه الطراوش، كاينه هادو ديال التسبيح، كاينه كماسيتات، كاينه les sabots اللي بحال هيدا، كاينه العطور، كاينه كماسيتات، كاينه بلغه، كاينه قنادر تبارك الله، كاينه مسواك، كاينه التسبيح، كاينه السداجات. هاد الناس كاملين غنقولوا كنتمناو اي واحد يشوف الاخ ديالنا سعيد اللي سبقنا جينا نعاودو زرنا، وهذه كانت واحد الزيارة اللي مزيونه عاود. والله الا كانت صراحة زيارة واعرة اخي ابراهيم، الحمد لله. الله يجازيكم بالخير اخي ابراهيم. مرحبا بكم الاخوان، دوزوا عندي شريو من عندي، مرحبا بكم، نعدل معكم في الثمن، والثمن اللي كاع الاثمنه عندي مناسبة، يعني راسي وعيني اي واحد جا عندي. والناس اللي ما كيعرفوش سعيد وما سبق لهم ما شافوش الفيديو اللي عندي معاه، راه سعيد تبارك الله كنتي حاصل الاجازة ياك. والله هاد الاجازة في الدراسات الاسلامية تبارك الله باقي عاقل ياك. والله هي اخي اجازه في الدراسات الاسلامية والدبلوم يعني شهادة تقديرية في ميدان ال informatique. الحمد لله الحمد لله. ومازال ما جابش الله الوظيفة في اطار ما انني نبقى جالس في الدار كنخرج نترزق الله على الوليدات ديالي عواد. الحمد لله الكرا والموضوع هذه واحد الحاجة اللي كتفرح الحمد لله. احسن ما الانسان يحني راسو لغيره. انت اخي ابراهيم انا ما كنرضاش اخي ابراهيم نحني راسي لغيري، وانما كنخرج ندير السبب الرزق فهمتي. تبارك الله عنده تمام. باش الانسان اخي كيكون عاوتاني فهمتي كيكون الكرامة ديالو مصيونه فهمتيني. mais واحد كيكون كيحنيش الراس ديالو لغيره وبقى عافاك عافاك عافاك، هادي راه ما خصش الصالح ديال الانسان اخي ابراهيم. واخا ما يكونش الانسان كيشوف ولا يكون عنده اعاقه كما بغات تكون ما خصوش يدير هكا. انا ما غاديش نرضى وانما غادي ندير السبب الرزق. جاب الله مرحبا، ما جابش الله وربي والله ما كيخيب وربي والله الا كبير. الحمد لله اكيد ربي كبير. وانا فرحت اخي ابراهيم تفكروني ديك الناس جزاهم الله عنا احسن الجزاء. والله الا فرحت اخي ابراهيم. دابا سي وانا شوف الاخوان انا عاود ننزل الرقم ديالنا الاخ سعيد اللي بغى يزور واللي بغى يجي يتسخر. انتم كتشوفوا سعيد بحال اللي غنقولوا كتمشي تعمل شي واحد كتعملوا الاشهار للمحل. سعيد ما عنده شي محل كنجيو عنده الموطع ديالو وعنده تبارك الله كلشي. حنا نتمناو ان شاء الله يجيو يزوروك الاصدقاء. فيديو اللي فات الحمد لله كانوا بانوا الاصدقاء جاو عندك. بانوا الاصدقاء اياه. وحتى اللي دابا اللي بغى يجي لعندي الرقم ديالي هو 06 60 00 18 93 93. تماما. وانا نعملوا لك عاود في ال commentaire ان شاء الله. زائد 212 60 00 18 93. تبارك الله على هذا السعيد تبارك الله. commentaire ابراهيم نعمل لك commentaire ان شاء الله. واللي بغى بحال هايدا دابا النمرة ديالك من جبتها والله الا جبتها من فيديو سبحان الله. والله النوامر بزاف وقالوا لي واحد ما كيشوفش والله ما بقيت سبحان الله العظيم. اما انا كنحس دابا تبارك الله حنا اللي ما كنشوفوش، حنا ما كنشوفوش الناس اللي بحالكم انتم كتشوفونا. الله يحفظك. ايوا الحمد لله. ونتمناو اي واحد يجي يزور الاخ ديالنا سعيد ونتمناو لك التوفيق ان شاء الله. امين امين جزاك الله خيرا. انت كنتمنى لك التوفيق في الحياة ديالك والله يوسع لك في الرزق. اللهم تعالى يبارك لك في العمر ديالك. واللي جا لعندي مرحبا به، واللي تفكرني الله يجازيه بخير. ومرحبا بكم الاخوان كاملين. تبارك الله عليك اخي سعيد. الله يبارك فيك خويا.